وقت السوريين ينزلوا على سوريا والعامل يبطل. لك روح خيو، انا زلمة بطلت، انا ما بقى اشتغل عندك يا زلمة. لك يا يوسف، ايش طلبك انت؟ ليش لا تبطل هلا؟ خيو انا زلمة بدي انزل على سوريا، مليت من كباسات الجبنة. لك اذا مشكلتك الاكل بنغيره يا زلمة، كل العمال نزلوا، لا تنزل انت. خيو انا زلمة عزابي، ما حدا عم يغسل لي اغراضي بالليل، ما حدا عم يسوي لي اكل، مليت. اذا مشكلتك هيك بجوزك. لك يا معلم انا ساكن بسكن شبابي، طب بدي جيب لي عفش بيت. بيتك وعفشه جاهز وعلى حسابي. يا معلم البنت الحلال اللي نجيبها مو بدها مقدم ومؤخر، وانا ماني مصمد، كلهم بيعطوا لاهلي. خيو بنت الحلال جاهزة ومهرها جاهز، مشان الله لا تنزل على سوريا. يا معلم انا عندي حلم. طيب قول لي ايش حلمك وان شاء الله بحقق لك اياه. انا واعد حالي بس اتجوز بدي اسويه بصاله ومطرب. قلت لي صاله ومطرب؟ خلص الصاله والمطرب عندي، مين بدك المطرب؟ محمد الشيخ. ومازن عساف بدي اجيب لك على العرس كمان. يا معلم انا بكره اذا تجوزت مرتي ما بتريد اشتغل مسائي. اما في عيونك لسه ما بتعرف الا بنت الحلال وما شفتها. خيو انا زلمة مسائي ما بقى اشغلك، بس امانه لا تبطل وتنزل على سوريا. خلص بطلت انزل، انت ابوي وعمي وجدي جيبوا لي كاسه جاي يا شباب، انا فايت على الشغل. مو ده هو الحكي، الله لا يوفقكم يا مومو.